هذا هو أسوأ rappeur في العالم حاليا، ديدي. الموسيقى ديالو اللي زوينة بزاف، ولكن الشخصية ديالو سيئه اللي تقدر تقول عليه شيطان. ال rappeur ديدي rappeur امريكي اللي العمر ديالو 54 سنة، اللي تزاد في 1964، ولكن دابا كيبان لك باقي jeune وباقي صغير. هذا ديدي من الاعداء ديال توباك، لانه كان صديق ديال بيك نوتوريوس، وكاملين كتعرفوا توباك والاغاني ديالو الرائعة. هذا ديدي عنده شركة الانتاج اللي الاسم ديالها Bad Boy، والمعنى ديالها الفتى السيء. وفعلا ديدي سيء لواحد الدرجة اللي ما تخيلوهاش، والقضية ديالو راه دايرة حاله في امريكا وفضح بزاف ديال المشاهير. الجانب السيء من الشهرة، كاينين بزاف ديال الحوايج اللي ما غاديش نقدر ندوزهم في الفيديو احتراما للعائلات اللي كيتفرجوا فينا والدراري صغار، بصح تقدروا تفهموهم بالاشارة. ديدي الثروة ديالو كتجاوز مليار دولار، هذه الثروة القانونية ديالو، وبلا ما نحكيو على الاشياء اللي غير قانونية. في ماي 2024 الشرطة غادي تقبض على ديدي لانه كان متهم بجريمة تاع بابا بوي، ولكن ديدي هرب لهم في طائره خاصة. بعد مداهمة الشرطة المنازل ديال ديدي تم مصادره العديد من الممنوعات، ولقاو اشياء اخرين في المنزل ديالو اللي منهم الشامبو ديال الدراري الصغار. واخيرا ديدي في سبتمبر شدوه، ولكن ماشي شدوه على القضية ديال بابا بوي، ولكن شدوه على القضية ديال ابتزاز المشاهير وحفلات اللي كانت خارجه على القانون. هاد الشخص اللي مريض بزاف كان كيعيط للمشاهير وكيقول لهم بلا انني عندي حفلة وانتم راكم معروضين، وكانوا كيجيو عند ديدي. ولكن الصدمة ان ديدي كان كيحط لهم واحد الفانيد في الشراب وكتجيهم الدوخه وكيغلق البيبان وكتبدا الحفلة ديال بصح، واي حاجة كتوقع تما كتسجل بالكاميرا، ولا حاولتي تهرب بلا ما نعاود لك اش غادي يوقع لك. جاستن بيبر هو احد الضحايا ديالو، وبزاف وحدين اخرين، والقائمه طويلة وفيها 50 اسم اللي كانوا ساكتين هاد الاعوام هادي حقاش كان كيهدد فيهم بال DVD. وغادي نخليكم تشاهدوا معايا هذا الفيديو هذا اللي فيه ديدي كيعتدي على الصديقة ديالو كاسي فينتورا. الدعوة القضائية التي رفعتها فينتورا في نوفمبر من عام الماضي تم تسويتها في اليوم التالي، واشارت الى اجراءات التي يبدو انها تتطابق مع تلك المشاهد في الفيديو. وهنا تحمد ربي وتشكره بلا انك ما تلاقيتيش مع ديدي وما كنتيش من هاد المشاهير هادو. لو وصلتي لهنا ما تنساش دير اشتراك بقناه مهدي WBS، وما تنساش تخلي ليا like الفيديو، هذا الفيديو راه تعبت عليه بزاف. نشوفكم في فيديو اخر ان شاء الله.